الحمد لله الحمد لله الذي خلق الخلق لعبادته وطاعته ونهاهم عن معصيته ومخالفة أمره. الحمد لله الذي وعد الطاعين بمغفرته وحسن الثواب وتوعد العاصين بنقمته والسوء على عقابه. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن عسى فعليها وما ربك بظلام للعبيد. صدق الله العظيم. سادة الكرام، إن المعاصي والذنوب التي يقترفها الناس عناء الليل وطرف النهار لها آثار مدمرة على الأفراد والشعوب وعلى الأقوام والأفراد، ولذلك لأن قوام الحياة وصلاحها وإنما هو في طاعة الله والامتثال لأمر الله وفي استقامة على الدين الحنيف والتقيد بالشرع المتين. فإذا وجد الانحراف والميل في سلوك الناس كتب عليهم الحرمان والشقاء. وقال الله تبارك وتعالى: من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. أحبتي في الله، إن المعاصي والذنوب سبب للشقاوة في الدنيا وفي الآخرة، ولأن الله تبارك وتعالى قد جعل للبشرية منهجا ويضمن لها السعادة في الدنيا وفي الآخرة. ومن اتبع منهج الله سعيد في الدنيا وأفلح في أخرى، ومن أعرض عن منهج الله شقى في الدنيا وهلك في أخرى. وقال الله تعالى: ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. سعادة القوم، إن المعصية ذل ومهانة وضعف وحقارة، فإذا وقع الإنسان في معصية الله هان على الله وهان على الخلق، كما جاء في الحديث عن ثوبان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. قال قائل: يا رسول الله، من قلة نحن يومئذ. قال: بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن في قلوبكم الوهن. وقال قائل: يا رسول الله، ما الوهن؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه غفور رحيم.